أهلا بكم معنا في الاستوديو. نستضيف ضيفنا الأعزاء الآنسة المربية الفاضلة الدكتورة الأستاذة الفلتانة بوسينة شعبان. عين اس. نعم، ونستضيف أستاذنا الكريم الفاضل الأستاذ المربي أستاذ شريف شحاطة. شحادة أستاذ شحادة. عفوا أستاذ شحاطة. شحادة بالدال. أستاذ شريف شحادة. نعم، ما رأيكم الآن في أوضاع سوريا؟ نبتدأ بالآنسة بثينة. آنسة بثينة، ما رأيك الآن بالأوضاع في سوريا؟ الحمد لله. الصراحة بدي أحكي شغلتين. الشغلة الأولى إنه ما في شيء، ما في شيء. العصافير عم بتغرد، أي نعم ماتت العصافير، بس بعدها عم بتغرد بالجنة. نعم نعم. بعدين وإذا لقينا 23 واحد معارض، هل هذا يعني أن النظام يجب أن يذهب؟ لا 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 لا. طولي بالك، هدوء. يعني أنا إذا بكمش هدوء. عفوا، ننتقل للأستاذ أستاذ شريف شحادة. شحادة. شحادة، أستاذ شريف شحادة، أنت ما رأيك؟ أنا رأيي إنه هدول مرتزقة. طبعا هذا لا شك. وهدول إرهابيين. نعم. وبدهم يخربوا البلد وبدهم يخربوا النظام، لكن نحن بنقول لهم لا، ما دام سوريا بقيادة سيادة ايش اسمه؟ أمن. سيادة الأمن. سيادة أمن المستقبل بشار الأسد. وراح نعم. نمشي بهالطريق وراح نمشي على مسيرته ونحقق الانتصارات. سوريا هي من البطولات، ما تتذكر بالثمانينات؟ نعم، بس ولكن بالثمانينات انتصرنا وحققنا نصر كثير كبير. قتلنا كل السنة، قتلنا كل الإرهابيين. طيب آنسة بثينة، هلا الآن هم يزعمون أنهم ثوار، أنت ما رأيك أنه والثورة أنا برأيي أنها تتبرى منهم، أنت ما رأيك؟ نحن نعتقد أننا نحن الثوار. ليش؟ اسألني ليش؟ لماذا؟ لأنه نحن وقت طلعنا طلعنا بقضية مهمة، إنه نقضي على السنة. نعم. وقضينا على عدد كبير بالثمانينات. نعم. والحمد لله نجحنا. بس هن هلا طالعين بدهم يشيلوا النظام. يا اخي اذا بدكم تطلعوا بشغله منيحه، يا اطلعوا قتلوا العلويه والشيعه، يا اما خليكم ببيوتكم. هذا رايي. النظام لا تقربوا عليه. تمام. طيب هناك بالنسبه للنهر تبع بستان القصر، هناك نهر يزعمون يقولون هم المسلحون قتلوا الأبرياء، قتلوا المدنيين، ويتهمون بذلك الجيش السوري، يقولون أن الجيش السوري فعل كذا وكذا. ما رأيك أستاذ شريف شحاتة؟ هذا جيت لحضر امك وابوك. تمام. النهر يعني شو هلا النهر، المجزرة اللي صارت بالنهر، هدول الارهابيين سووها. نعم. نحن عندنا اثبات، نحن عندنا اثبات. نعم، ما هو ما هو أستاذ كثير كبير. نعم. النهر شو الاثبات؟ النهر فيه سمك. تمام. فيه سمك. والسمك بياكل. والسمك والسمك بياكل. نعم. وكان في عندنا شوب كثير بستان القصر، منطقة بستان القصر في شوب كثير. هدول يعني ما في لا كهرباء ولا في شيء، يعني عم تقطع الكهرباء لان الارهابيين يعني عم يعطلوا الكهرباء. بقى هذا المواطن يلي عايش بستان القصر عم بيشوب، عم بيشوب. نعم. عم ينزل وبيسبح بالنهر. عم يجي السمك بعضه لا باذنه لا براسه، يعني كثير شغلات. نحن نحذر. نعم. نحن نحذر اهالي بستان القصر انه يا اخي لا تنزلوا على النهر، يعني السمك عم بياكل، والسمك على فكره يعني كمان ارهابي ومكتوب عليه الجيش العربي السوري، مكتوب عليه عصابات مسلحه، وانا بحذركم. نعم. الآنسة بثينة شعبان، ما رأيك أنت فيما يزعمون يقولونها جبهة النصرة؟ ما هذه هي جبهة النصرة؟ جبهة النصرة هل هي فعلا ما يقولون أنهم يقولون الله أكبر ويزعمون أنهم مسلمون، إنهم على حق؟ هلا في كثير من الصحفيين قالوا لي أنت تخافين من جبهة النصرة، قلت لهم لا، انتبهوا، أنا ما بخاف. يا أخي ما بخاف، وأكبر دليل، أكبر دليل إنه أنا ما بخاف من جبهة النصرة، أنا هي ليش ربيتها؟ أستاذ شريف شحادة بعد إذنك، أستاذ. هلا بفيق. أستاذ نحن على الهواء بس. أنا ربيت دقني كرمالهم بس، لأنه بحبهم. تمام. بس. تمام. Guys recognize the right side of the guard most high. Holla. Foot go to the ankle, ankle go to the leg, chest go to the neck, neck go to the head, shoulder go to the arm, arm go to the hand. G, put it all together, it's the man. باطل. Foot go to والله the اعلم ankle, بما ankle انه go to the leg, beat ما go to the بيقول neck, neck go to the head, victory go to the arm, arm go to the head. Volume one, together it's the man. لك ايه؟ هدول عصابات ارهابية مسلحة تقوم بخراب البلد وتدمير البلد وخراب نظام الأسد وأمن الأسد، سوريا والشعب السوري. لكن نحن بريئين منهم، وقررنا أنا والأنسة بوسينة رح نحاربهم بكل شيء. It's over, man. ضحكوني جايبة عملياتك ليش؟ The mighty LA Symphony just saying, yo, right about now. انسه بوسينة. And I gotta admit, I'm just السلام عليكم ورحمة الله. أول شيء بحب أسلم عليكم وأترحم على كل شهداء سوريا الحرة. معكم سيف وقيس الأخوين، رح تشوفونا كتير بإذن الله. بدي أوجه رسالة لكل كلب وخنزير بوق من أبواق النظام، نقول له خليك على رأيك، رح نجيك ورح نجيبك. شكرا. أنا بضم صوتي لصوت أخوي سيف، بقول له مو بس رح نجيبك، رح ندوسك، حتى مثل ما رح عم دوس صور رئيسك بالرجلين رح ندوسك شخصيا بالرجلين. تكبير. الله أكبر.